والبحر بيضحك لي لي لي، وانا نازله اتدلع عامله الاولى. الدورة الدورة، المشوي المشوي المشوي، الجرجير الجرجير، تعالى يا واد يا واد يا اسمر يا مسمسم، عايش معاك على العيش والملح، واسيب قصر اهلي واسكن مع حضرتك يا عوضين. عوضين؟ ايه كانوا يسموه وحيد؟ شو هالاسم؟ يلا ماشي الحال. شو يا مغيرة جلدك؟ ليش شبو جلدي؟ وشي في شي مصفر محمر شبني؟ لك لا مصفر ولا محمر، مغيرة جلدك يعني صايرة غير شكل، وحدة تانية. ما فهمت عليكي. يعني صايرة اختي بلدي بلدي بلدي، ما بعرفك مشرشحة هيك. رورو هذا تمثيل، كله تمثيل. عم قلد بطلة المسرحية اللي شفناها امبارح، مع اني بحب انه هن يقلدوني، بس لازم اتدرب على الشرشحة. بركي قررت بيوم من الايام اني اصير ممثلة، بركي اجاني هيك دور. ولا يا ولا وارحمني يا ولا والنبي يا ولا يا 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 ولا. مو هيك رورو؟ ما قلت لك مغيرة جلدك؟ لا مو هيك، لازم صير مثل الناس العاديين. بركي اجاني دور وحدة غنية وهي ما عرفانة انه غنية، او بركي اجاني دور وحدة أميرة بارونة وهي عم تشتغل خدامة. لازم أعرف شو هي الشرشحة. والعتبة جزاز والسلم نيلو في نيلو، عتبة جزاز والسلم نيلو في نيلو، يا بنتي يلي شرشوحة، يا ول يلي ركبان المرجوحة، يا ول من أسطوح الأسطوحة والسلم نيلو في نيلو ويل. شفتي؟ بركي اشتغلت بشي مسرحية مثل يلي شفناها. إيه لازم طبعا، لازم تنزلي من برجك العاجي. مو حبيتها هي انزل من برجي العاجي. معك حق رورو، انا لازم انزل من برجي العاجي. وين طيشتي قال لي، ايه طيشتي قال لي يا حلوه يلي قومي استحمي، حسخلك المي على السبرتايه وحميك في كنكه. بتعرفي رورو، انا دائما بحس حالي اني قاعده ببرج، بس ما كنت عرفاني انه عاجي. ليش عاجي مو ذهبي؟ هيك بيقولوا. برج فريدة العاجي، على مهلك حبني على مهلك، ده انا زيك روحي بتندهلك، ده انا راسية واعمل قاسية، بس بص عيني بتندهلك. stop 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 stop، فرامل رورو. خلصيني بقى، خلصيني، بدي اعرف ادرس. يمتاز الانسان عن الحيوان، لك نسيتيني اياها. يا ربي، جاي على بالي اشتغل من باب التجربة بمسرحية، مو من قار عصفور رفيقه لخاله. شو رأيك ما بيشغلني معه؟ ما شفتي شلون قال له إذا بدها بتكون مشروع نجمة وأنا بدي. لك هذا مسرح شعبي شعبي مو أوبرا، تركيني بقى أعرف أدرس. ايه وإذا وأنا كمان بجرب حالي، مو كل النجوم بيبدوا بأدوار متواضعة، هيك بيقولوا بالمجلات والجرايد. بس هذا مسرح مشرشح مشرشح، ما شفتي كيف الجمهور قاعدين عم يفصفصوا بزر، وصوت فصفصة البزر أعلى من صوت الممثلين. ما انتبهت. شو بتحبي تألفي قصص؟ أصلاً أنا ما كنت سمعانة شيء، كل العالم صار يقولوا لي نزلي الشابو نزلي الشابو، كنت رح اختنق، بس المسرحية كانت حلوة وصفقوا العالم. يلي وسطك وسط كمانجا، ده عودك مرسوم على السنجة، ده أنا كنت بحب المشمش دلوقتي بموت في المانجا، يا مانجا، يا مانجا. شفتي؟ شفتي قديش صفقوا؟ إيه صفقوا لقطة عليا يلي فلتت وطلعت على المسرح وصارت تنوي بالمقلوب من رعبتها. وخلصيني بقى بدي أعرف أدرس. ويمتاز الإنسان عن الحيوان بأنه يتعجب ويضحك ويضجر ويبكي ويمثل. ايه وإذا بجرب حالي، ليش لحتى ما أجرب؟ هعيش معاك على العيش والملح، واسيب قصر أهلي واسكن مع حضرتك يا عوضين، انت واخوك محمدين وحسنين. عوضين، محمدين، حسنين، رورو، ليش كلهم اثنين اثنين اثنين؟